انا نفس عبد الله وليد، هذا هو وعد انه ما راح يتغير ابدا. الله. طول ما هو حي. والله يعني الحمد لله رب العالمين، اشكر ربي ان اعطاني قلب نظيف وقدرت اسعد اهلي فيه، واتمنى من الله سبحانه وتعالى انه يعطيني القوة واكمل رسالتي. بس الشيء اللي يعني على الدموع هذه، بس انه ما اقدر اتحكى مثل الا خرت هذه. هاي من طيبة قلبك طال عمرك، من طيبة قلبك. بس طبعا عبد الله وليد اسمي واسم الشهرة اللي اسمحني، انا اسمي عبد الله حجي وليد طحنون، والاسم الشهرة اللي هو عبد الله وليد يعني مسكت عليه. طبعا انا بديت تقريبا من 1964 مع دخولي وزارة التربية والتعليم كمدرس من عام 1964. ابتديت انا حياتي الاولية كنت كرياضي، وكان الحمد لله ان لي شرف ان امثل مملكة البحرين في اولى دورات كاس الخليج ضمن المنتخب البحريني. الكرة حبيتها من اخوي الله يرحمه، يعني كان الله يرحمه، فاروح معه الملعب. طبعا شبك، فاكثر واحد اللي اشوف حركاته ودي هو الحارس. فهني يعني صار عندي يعني حبي حق الحراسة من الحارس.